بمناسبة حلول شهر رمضان المعظم، أتمنى للشعب الجزائري صيام مقبول وبالصحة والعافية والهناء، وإن شاء الله بمناسبة هذه المناسبة السعيدة لكل المسلمين نتمنى لهم سكان مدينة سيدي عيسى البركة والعافية، وكل عام وأنتم بخير. رمضان كريم، ان شاء الله نصوموا بالصحه والهناء كل الشعب المسلم والشعب الجزائري، ومرحبا بكم، عندنا البيض، عندنا الزيتون، كلش كاين. بسم الله الرحمن الرحيم. مع حلول شهر رمضان هذا المبارك، ان شاء الله يجينا في عافيه وبصحه وعافيه، ان شاء الله نصوموا شهر رمضان المبارك هذا بصحه وعافيه، وندعو لاهلنا في غزه، ان شاء الله ربي يعطيهم الثبات، وان شاء الله اهل فلسطين قاعدين ان شاء الله ربي يعطيهم الثبات. ان شاء الله نصوموا شهر رمضان، شهر المغفره والرحمه والبركه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. يعني وش نقولوا، شهر رمضان ان شاء الله، شهر رمضان مبارك ان شاء الله لنا وجميع المسلمين والمسلمات اجمعين، وبخاصة لاهل غزة، وربي ان شاء الله ينصرهم على اليهود. وفي الاخير اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وامين، وبارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، رمضان كريم إلى كل الشعب مدينة سيدي عيسى، وهذه هي، وإن شاء الله ربي يلاقينا بساعة الخير، والسلام عليكم. السلام عليكم، كل عام وانتم ملاح، رمضان كريم ان شاء الله. راني في مدينه سيدي عيسى، جيت من الجزائر، من الدويره، وليد المنطقه، انا مانيش بعيد منها. بصح يا جماعه النار راها شاعله في سيدي عيسى، في جهه اللحوم راها النار شاعله، راها différence كبيره على برا، وربي يجيب فيها خير وخلاص. هذا ما كان، احنا ما نعرفوش سيدي عيسى كما هذا العام، مضارية ما شاء الله. العام هذا ربي يجيب الخير وربي يكون في العون ان شاء الله. السلام عليكم.